شراب للسعال أنتج في الهند وتسبب بمقتل أكثر من 60 طفلاً في جمهورية غامبيا. هذه الحادثة شكلت ضربة مشوهة لصورة الهند باعتبارها صيدلية العالم. وبحسب التحليل المختبري لمنظمة الصحة العالمية، وجد أن الشراب يحتوي على كميات كبيرة من المواد الملوثة والسامة التي تدمر الكلى بشكل لا يمكن علاجه وقد ينتهي بالوفاة. مما دعا المنظمة إلى إصدار تنبيه عالمي يحذر من استخدام جميع الأدوية التي تصنعها شركة ميدن فارماسيتيكال الهندية الواقعة في نيودلهي، كونها تصدر منتجاتها إلى دول في آسيا وأفريقيا وأمريكا اللاتينية. ولكن ما يطمئن هو أن مملكة البحرين لم تستورد أي أدوية من تلك الشركة، وذلك بناء على تصريح من هيئة المهن الصحية في المملكة. وعلى أثر وقوع الإصابات، أوقفت حكومة غامبيا استخدام جميع أشربة الباراسيتامول وحثت على استخدام الأقراص بدلاً منها، وأطلقت حملة ميدانية تهدف إلى جمع الأدوية عن طريق طرق الأبواب والتنقل من منزل لآخر.